Assalamu alaikum, Azul Flaoun, Matahlet, bonjour les amis, bonjour aux abonnés et bonjour aux personnes de passage qui regardent cette petite vidéo. Cette vidéo à peu près, on va dire, c'est la suite de la vidéo précédente, les Kantadar. Alors la diaspora, la place à la diaspora ou l'école nationale d'administration. Al Madrasa, al-Wataniya lil-Idara. D'accord? L'ENA algérienne qui a été inspirée, maintenant, l'ENA française. هما اللي عطاو لنا l'autorisation في هذاك الوقت هما اللي اسسوها باش نفورميو اداريين ناس تاع اداره ستادير تسيير مسيرين وتخرج لي ديبلومات وتخرج يعني خرجت dans l'histoire d'Algérie plusieurs premiers ministres un président كيما تبون خرجت دي او ماجسترا المهم ناس كبار في التسيير وفي différents ministères et différentes branches تاع الجزائر. Ça marche. Donc هذه سي لا سويت. قبل ما نولي لا سويت هذه كان واحد النقطة حبيت نعاود نقصر اللي ما نسيتهاش وجيسبيغ ما نسيتوهاش باسكو كاين بعض الناس كانوا يقولوا لي مور رمضان سافا tu vas voir ça va bouger par rapport au consul تاع شكوبيستان ما نسيتش ونعاود نذكركم باللي يا غيان كي بوجي يا غيان دوفيسيال ما كان لا تكذبوا وتخرطوا داكور نعرف نقرا نجي وجيدو ديفيرونت لونغ دونك جي شيرشي بالعربيه جي شيرشي بالفرنسي جي شيرشي بالانجلي جي شيرشي بالالمانيه ما لقيت حتى اعتذار اوفيسيال ولا مقال اوفيسيال ولا تقرير كما يقول لكم كومونيكي اوفيسيال سواء من جهه شكوبيستان ولا الحكومه الجزائريه اللي تهضر على القنصل مازالوا اون بلاس ولو سول تقرير اللي خرج سي لا ديكلاراسيون تاع برويطه اللي قال بلي اوكان شونجمون جوسكا سبتمبر سيتادير قاعد عندنا سبنا وراح يقعد دون بلاس جوسكا سبتمبر mais ça veut dire déconfinement pas déconfinement il y a aucune date butoir aucune date limite aucune déclaration officielle de notre ministre ni de notre état c'est-à-dire الشكوبيستانيين عندهم الحق قالوا لنا تدوا الشعار ما نطلبوش الاعتذار donc ils ont raison ça marche هذه النقطه دخلوها مليح في بالكم انا ما نسيتش je suis encore en train de suivre القضيه هذه ونعاودوا بالك نعاودوا نقصروا عليها هاد ليتي ونعاودوا نقصروا ابري سبتمبر وما كان حتى ني اعتذار ني قنصل راح ني توبيخ c'est-à-dire aucun avertissement rien du tout الدبلوماسيه تاعنا اللي ستاتيك اي ستويك حابسه ça marche ما عندكم ما تقدروش تقولوا لي وي مي بوركوا تو كريتيك يا غيان c'est-à-dire شو لا اعتذار ما كاش القنصل ما بوجاش والتوبيخ ما كاش اوفيسيال ça marche donc هذه دخلوها بيان في بالكم نكمل لو سوجي تاعي قلت لكم بارابور علينا ليكول ناسيونال دادمينستراسيون وكاين نقطتين واحد اخرين واحد لابوني كتب لي قال لي وي يا دي جون دو لا دياسبورا جاو ils ont investi en Algérie داروا شركات و ça marche très très bien و c'est un modèle qui marche d'accord هذه حاجه مليحه je ne dis pas qu'il faut pas s'investir et investir dans sa nation بصح نعطيك واحد النقطه حبيبنا انا شخصيا كيف يعني je suis une personne qui fait partie de la diaspora algérienne ما نطلبش غير يطلب يستناو منا نجو نانفيستي ونجيبو وحنا نديرو ترانسفير تكنولوجي ça marche يعني بدراهمنا نو نطلب لا دياسبورا تاخذ بلاصتها dans tous les strates de l'état ما قلت لكمش ديروا واحد من الدياسبورا ولا واحد سبيسيالمون يعني بيناسيونال الجيريا عنده جنسيه جزائريه كنديه جزائريه سويسيه جزائريه فرنسيه tout ce que vous voulez حطوه اوفيسيالمون مينيستر ولا بروميير مينيستر ولا نو سيتادير ديرونا الرجل المناسب في المكان المناسب قال نتايا جزائري من الدياسبورا سيرت à très haut niveau une très très grande banque reconnue mondialement ولا كنت تريدر كبير في لا سيتي ولا كنت مهندس كبير ولا دكتور تقري في جامعه دويان دون غروند يونيفرسيتي اترونجير منا نحطوك في المنصب ايكيفالون ما طلبناش بلوس ça marche ما طلبناش بلوس انا شخصيا يعني je parle pas de mon cas je me fais entre guillemets porte-parole تاع كاع لا دياسبورا الجيريان وتاع لي بيناسيونال انا راني تري ناسيونال عندي الجنسيات ça marche حبابنا دونك لازم نرجعوا chaque chose dans son contexte سمحوا لي حبابي جي ان ابل entre deux
Donc la diaspora تاعنا حنا واش يتكلوا علينا ils attendent quoi de nous quand tu regardes يقول لك وي روحوا تنفيستيو ديروا دي بي ام ديروا دي ستارت اب نو تحشي لي انايا اعطي لي منصب عين ناس من الدياسبورا الجيريان في مناصب عليا باغ اكزومبل سكرتير ديتا ولا شيف دو كابيني تاع مينيستر وهو يهدر لا دياسبورا سادي هو يدير ان فوروم ويهدر على سا بروبر اكسبيريونس قال انايا عيطت لي الجزائر راني في المنصب هذا جو سوي اون تران دو فو بريباري ان تيرو فافورابل وراني تجوزت هاد الاكسبيريونس هذيا وصدقوني يعني كروي موا سور بارول جيت للبلاد عاود دخلت والحمد لله والحاله يتسير وراح نديروا لكم يعني يجيب لنا دو كونكري ماشي انسان ما خرجش من البلاد خرج من لينا يطلع في المنبور ويقول لنا رواحوا يا با بروبليم خاطيكم هادشي ندار في وقت شادلي جاو جزائريين انفيستاو جزائريين دون تو لي بور de tout bord et de toute profession confondue جاو ils ont été déçus وراحوا باسكو ما كيما يقول لك ما كاش خير من واحد اللي يجوز لو ميم باركور كيما نتايا اللي يعرف النقائص واش يخص انسان بلا دياسبورا باش تكون انت طبيب جزائري ولا تقول انسان كادر الجيريان اللي يخلص 3000 4000 5000 10000 اورو في الشهر وعنده بلان دافونتاج تقول له اسمح في كلش جيب ولادك ومرتك وروح للبلاد ou juste يعني c'est des traits ou là des alinéas dans une loi non faut aller au-delà باش la diaspora تجي تخدم البلاد faut aller de au-delà ما تقوليش oui vous attendez quoi tapis rouge effectivement tapis rouge comment on l'a déroulé pour les footballeurs comment on l'a déroulé pour des multinationales et des investisseurs étrangers وعلى ما نديروش لولادنا pour notre propre sang et notre chair les footballeurs واش مشى في الفوتبال لو كان ماشي بالماضي وماشي لي فوتبالور هادوما الجيريان بي ناسيونو الجزائر تعاود تربح لا كوب دافريك بالنيفو اللي طلع درك والله ما نربحوها سو كون ا في او فوت بوركوا اون لو في با دون لي زوت دومين يا دين الله وعلى ما نديروش الصناعه وعلى ما نعطوش زمام الامور الجزائري قادر في الصناعه عندنا جزائريين قلت لكم كان واحد الوقت ميم لو نيميرو 2 دو بوجو في فرنسا هنا كان جزائري عندنا جزائريين في كاع لي سترات عندنا جزائريين ميم عند ميتسوبيشي في الجابون Ce qu'on a fait au foot, faut le faire dans l'industrie, faut le faire dans l'agriculture, faut le faire pour les PME. Le secret de la réussite à Aljazair, جاي من الجالية الجزائرية، مانيش نحكي لكم الجالية الجزائرية هادوك الجهالة اللي يجوا في الصيف ويجوا يديروا الجال واش ولا بلاج، نو المخاخ تاوعنا اللي راهم في سيليكون فالي واللي راهم مبعترين في سويسرا مبعترين بارتو دون لو موند. عندنا دي زالجيريان قلت لكم ان دي زالجيريان اللي كان يخدم dans une grande entreprise de design. La BMW i8 a travaillé sur ce projet. خدم sur le projet تاع la BMW série 4 جزائري اللي participe à le dessin ou la conception de ce véhicule. عندنا الجزائر في tous les domaines. درناها في الفوت سرا ميراكل جاب الماضي quelques années après comme تشوفوا الريزولتا champion d'Afrique ولات ليكيب ناسيونال الجيريان تخوف وكاع فرحانين وكاع رفدناهم بورتون سي دي بيناسيونو وكاع شرفونا. وعلى ما نديروش لا ميم شوز للصناعه وعلى ما نكريوش لي ميم لوفيي و لو ميم تيرو فافورابل بور تو لي زوتر دومين. ماشي تقول لي رواح انت الدياسبورا تعرف دير هادي رواح غير بور لونتربرونيا viens faire ta société ونسهلوا لك. ما كاش تسهل، ما تسهلي، ما تحشي لي تجيب لي ممثلين صحاح منا اعطي لهم مناصب ديجا دون لا فونكسيون بوبليك تري اوت وحنا راه اوني اون تران لي زوبسيرفي هاد الناس لازم يكومونيكيو ويراسيوريو لا دياسبورا. قال سمعوا حنايا انا جيت انسان يهضر يقول لك سكرتير ديتا او بي ام او قال جيت من الماريكان سمحت في الماريكان جيت عطاو لي المنصب وبكاع الصلاحيات وعطاو لي تو لي زافونتاج كي فون افيك راني نخدم نعرف فو بوزوان جو سي كاسكو دو كوا vous avez besoin نتوما الجاليه نعرفكم باسكو جيت منكم خرجت منكم. Je connais vos attentes, je connais vos aspirations, je connais vos besoins, je connais les besoins de vos familles. انا راني نخدم راني نوجد لكم كلش vous inquiétez pas je travaille sur ce dossier dans 1 ou 2 ans تخرج لكم حاجه شابه
réservées, des lois réservées que pour notre diaspora. Dans l'entrepreneuriat et dans tout. Dans tout. Même dans la fonction publique, pourquoi pas. Même dans les postes de conseiller, les postes qui créer des boîtes de consulting. في كاع هاد الامور هذه ماشي غير لونتربرونور تقول لي جا جزائري دار بولايي وربى الدجاج وراهي ناجحه ولا واحد جاب دار فروماج غير ولا نو نسحق dans tous les domaines. Ce qu'on a fait pour le foot, on peut le faire pour l'ailleurs. ولا دقنا pour le foot parce que le foot c'est l'opium du peuple باش نرقدوا البوبل ما لقيناش حل كيف comment galvaniser tous les Algériens ونديروا قال tiens le seul moyen طبعنا des entraîneurs étrangers طبعنا des joueurs nationaux ما نجحتش الحاله قال نديروا نص ناسيونال نص دياسبورا ونجيبوا ان كوتش on lui délie toutes les mains نحيو له كاع القيود بالماضي عطاو له كارت بلونش قال دير واش تحب شري واش تحب تجيب واش تحب اونبوشي شكون تحب هاو لو ريزولتا une coupe d'Afrique pourquoi pas une deuxième ou pourquoi pas même des qualifications très hautes pour la prochaine coupe du monde ما نقولوا نسينا كاع بالماضي سي ان الجيريان نسيناه بالماضي سي ان بيناسيونال لي جوار اللي يلعبوا معاه في ليكيب تاعو سي دي بيناسيونو عندهم جنسيات وعندهم اخرين دوك نولوا نهضروا على الجاليه تاعنا حنا ولي تريت دو تريتر كونت يساجي دي زوت دومين بصح الفوت نو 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 سي دي الجيريان سي دي الجيريان داكور كاين اللي ميم اصلهم قور في ليكيب ناسيونال تاعنا وجزائريين وحاملين جنسيه ونفتخروا بهم وعلاه ما نديروش لا ميم شوز بور اوتر شوز وعلاه هذه النقطه اللي حبست لي راسي انايا حبست لي راسي دونك هذه النقطه هذه باش تتغير باش يصرى هذا التغيير انا جانسيست شخصيا على ليكول هذه ناسيونال دادمينستراسيون داكور هذا كيما يقول لكم المدرسه العليا للاداره ماشي المدرسه العليا للاداره شهر رمضان سينو لو كان قلت لكم كلمه ماشي مليحه كاع حاشاكم وحاشا قدركم هذه المؤسسه هذه سي اون ايكول في فرنسا وين تخلقت وين عطاو لنا لي موديول ولي بروغرام وين عطاو لنا لوتوريزاسيون دوتيليزي لابيلاسيون ايكول ناسيونال باسكو انا سي ان نون ديبوزي فرنسا اللي عطات لنا يعني لوتوريزاسيون دوتيليزي راهم يعيطوا لها درك يس روند كونت بلي داروا ديغا الافي دي هاد ليكول الافي اون يوتيليتي في لي 30 غلوريوز مور الخروج من الحرب العالميه الثانيه باش بناو بلادهم اون فوا كبنات لي مينيستر تحطوا لي بروسيدور تحطوا كلش تنستالا تو تي اون بلاس لو سيستيم كيما يقول لكم سيمي بريزيدونسيال اون بلاس لا ريبوبليك جديده تحطت كلش تحط ils se sont rendu compte باللي راهم يدوروا في معمعه واحده comment que ça se fait voilà parce que une école toute grande école je parle surtout des grandes écoles mais chez les grandes universités تاخذ par exemple Polytech l'école polytechnique تاخذ l'école تاع شرشل اكاديميه تعديد الاسلحه تاع شرشل تاخذ هاد لي grandes écoles spécialisées اللي خرجوا ليليت à un moment donné هاد لي زيكول لازم لهم ان اسينيسمون ولا يتلغاو تحل حاجه واحده اخرى وعلاه سورتو في الدومين تاع الاداره وعلاش حبابنا باسكو سو سون روندو كونت بلي سي دي سيكت ولات اون سيكت الناس هادوما اون برومو تجوز من قبل تجيب لا برومو الاخرى وتطبعها في لي بوست اون برومو تحاوز برومو حبابنا ولات كوم اون سيكت بونسي اونيك عندهم اون فاسون دو فوار اونيك غير تدخل لينا تخرج من لينا انسان واحد اخر فورماتي بونسي اونيك عندك اون فاسون دو فوار دي زوير tu vises un seul objectif la preuve le fonctionnement تاع الاداره تاعنا ملي اسسوها اليومين هذا قاعد كيف اسكو تحسنت البيروقراطيه اسكو notre administration est plus fluide est-ce que notre administration est plus performante non des fois Sonalgaz ou Sonatrach eux-mêmes l'état ils commandaient du matériel ou les procédures bureaucratiques اللي خرجتهم لنا font que le matériel يقعد bloqué 6 mois الشنطه يحبس donc imaginez-vous نتايا تجي entrepreneur étranger ولا تجي انفستيسور ايترونجي ولا تجي واحد لا دياسبورا سونادراك وتحبس الماتيريال تاعها 6 موا دي فوا في البور سونادراك بالاداره لي ريزولتا ولي بروسيدور ادمينستراتيف تاع لينا هاد لينا نو سير بلو ا ريان لازمنا اون اوتر فيزيون لازمنا سينيسيوها خاوتي لازم نجبدوا لا شاس ونغلقوها ايماجيني فو سي فو شيرشي سور انترنت ماكرون انارك راهو يحوس كيفاش يدير باش ينحي لينا ايماجيني فو Je sais pas s'il va réussir, mais il يقدرش à mon avis. Parce que tellement مغلغلين كاع les rouages تاع les ministères, كاع la haute fonction publique.
المينيس هذاك ياخذ البوست يلقى كاع اللي تحته كاع انارك، يقول لهم نغلق المؤسسه اللي فورماتكم ورجعتكم رجال، ما يقبلوش، يديروا له عرقلات. دوك تبون. وهذا الجوفرنمون باش ندير فيهم ثقه انا شخصيا لازم هاد لينا تغلق اولتها، داكوغ. ثانيتها يديروا قوانين، يجبدوا ليفري سبيسيال ويديروا لنا سكرتير ديتا سبيسيفيك للجاليه الجزائريه والممثلين والناس اللي يخدموا في السكرتاريا ديتا خارجين اوميم من الجاليه كاليفي. دو و تروازيام مي ديرني بوان هي هذا لو سيستيم تاع كلوب ديبا ولي زون ديتا. حبابنا بالك راني نخلط شويه كاع لي سوجي بصح سا مو بوف انا على الانتيريور. هذا لو سيستيم تاع اون ايليت عندها دي جرين زون، عندها دي زون فيرت au sein d'un pays. ما تدخلش في راسي حبابنا، سمحوا لي ما تدخلش في راسي. اوني ان دي رار بيي، كاين كالكو زوتر بيي ومعظمهم ماشي دي بيي وين تكون فخور دو سيت ناسيوناليتي، وين عندهم دي زون ديتا، ستادير دي وين يسكنوا لي ديبوتي لي مينيس ساكنين بيناتهم، ولادهم يقراو بيناتهم، ولادهم يدوروا بيناتهم، ولاد نساهم يدوروا بيناتهم حتى ولاو يتزوجوا بيناتهم. وعلاه باسكو عندهم اون ميني فيل افيك توت لي كوموديتي غير هما عايشين غير هما حبابنا. تدخلوا الكلوب دي با تنخلعوا، تدخلوا الكلوب دي با تنخلعوا. يونا كي فون دير وي كلوب دي با سا اكزيست دوبي لونطون بصح كانت محلوله للشعب. الشعبي تجي tu peux passer la journée في كلوب دي با. maintenant داروا اون زون ديليت بور ليليت وما كاش غير زون. هذه هي الكارثه. في بوسفر كاين لا زون تاع زيرالدا كاين، هذيك تاع زيرالدا على باز داروها كونفاليسونس تاع معطوبين الجيش، بصح كي تحوس لداخل واش تلقى دي بنغالو دي لوجمون بور لي جينيرو كاع. نو حاوتنا معطوب جيش وي دير له اون زون مسكين دو ريلاكساسيون، اون زون وين يداوي ومنها وين يبدل على خاطرو ويتو. الجندي تلقى فيها جون وتلقى فيها كلش، بصح القياده نو. هذه زون لي زون ديتا فيرمي، دي زون ديتا فيرمي كلو، وعندهم دي بريفيلاج لداخل، ما يخلصوا لا غاز، ما يخلصوا لا تريسيتي، ما يخلصوا والو، ما يخلصوا والو حبابنا. عندهم سوبر مارشي، البولونجي، الحفاف، كلش لداخل. والشعب وين راه؟ الشعب وقتاش يتخلطوا مع الشعب؟ ما نقدرش ندير فيهم ثقه كي بانين صور بينهم وبين الشعب. مادامك تبني طيح الصور، tu fais tomber les murs entre toi et la population, tu dissous l'ENA هذه qui ne sert à rien، ودير لنا سكرتاريا ديتا صحيح بقوانين صحاح للجاليه الجزائريه. نتحي لهم هذا الجوفرنمون، وانايا نولي ندير فيديوهات ونشكرهم où je vends leur mérite et la reconnaissance qu'on leur doit. Wassalamu alaikum.